ازيكم عاملين ايه؟ اخباركم ايه؟ انا بعرفكم بنفسي في البداية. انا رنا داوود وبقدم لكم ريفيوز عن منتجات تخص العناية بالبشرة اللي بجربها وبلاقيها كويسة، وكمان بقدم لكم بعض النصائح اللي تخص العناية بالبشرة وبالشعر. النهاردة هنتكلم عن موضوع كل الناس طلبته مني، هو الشيب المبكر او علاج الشيب المبكر واسبابه. هنعرف مع بعض يعني ايه الشيب المبكر. الشيب المبكر باختصار شديد جدا ان هو يبدأ يظهر لك شعر ابيض في سن مثلا 20-30. كمان في معلومة عايزة اصححها لحضراتكم، ان الشيب المبكر مش مرتبط بسن معين. ايا كان عمرك اللي هيظهر لك فيه الشعر الابيض، سواء 30 20 45، له اسباب معينة. الشيب المبكر يعني نقص مادة الميلانين. مادة الميلانين دي المسؤولة عن لون بشرتنا، لون شعرنا. الشعر الابيض بيظهر ليه؟ اول حاجة بيظهر لان بيبدأ ينقص نسبة انتاج الميلانين، ومادة الميلانين دي مادة موجودة في جسمنا، هي المسؤولة عن لون بشرتنا ولون شعرنا. اول ما مادة الميلانين دي تقل في جسمنا، يبدأ لون بشرتنا يغمق، ويبدأ شعرنا يتحول للون الرمادي ثم الابيض. والميلانين ده في فاتح منه وفي غامق. الناس اللي عندها الميلانين لونه فاتح بتلاقي بشرتها دايما فاتحة وشعرها لونه مايل للاشقرات، والناس اللي عندها الميلانين غامق بيبقى شعرها دايما اسود وبشرتها سمراء. بيبدأ الميلانين ده ينقص في الجسم بالتدريج. نقص الميلانين، اول علامة تدل على نقص الميلانين هو ان شعرك يتحول للون الرمادي مش الابيض. يعني الرمادي معناها نقص في نسبة الميلانين، ويبدأ تحذير ليكي كده. شعرك اتحول للون الابيض خالص، بقى ابيض فعلا فاتح مش رمادي، ده معناه ان الميلانين انت فقدتيه خالص في جسمك، ويبقى في الوقت ده مفيش اي حل للموضوع. هنعرف مع بعض دلوقتي اسباب نقص مادة الميلانين في الجسم. كتيرة جدا ومش مرتبطة زي ما احنا واخدين فكرة كعرب ان هو انا كبرت في السن عشان كده شعري ابيض. لا خالص. البنات اللي بيبقى سنهم صغير ويبدأ شعرهم يبيض، في اسباب كتيرة جدا للعوامل دي. اول حاجة، ما بيظهر الشعر الابيض ليكي او اللون الرمادي في البداية، بيبقى معناه نقص في الفيتامين. جسمك نقص منه فيتامين كتيرة، فبيبدأ يعبر لك عن ده، ان لون بشرتك يبدأ يبقى شاحب وشعرك يتحول الى اللون الرمادي. اول ما تلاقي العلامة دي لازم ان انت تعملي تحليل فيتامين وتشوفي. واهم الفيتامين المسؤولة عن نقص الميلانين هو البي 12 او المعروف بالبيوتين. اول ما ينقص الفيتامين ده تعرفي ان نسبة انتاج الميلانين في جسمك بتبدأ تقل، فبدأ شعرك دايما يتحول للون الرمادي. كمان نقص حديد، نقص زنك، نقص نحاس. كل الفيتامين اللي بتنقص من جسمنا دي بتؤدي الى الشيب المبكر. حل الموضوع ده ايه؟ ان طبعا ان انت تتغذي غذاء صحي متوازن. طيب احنا عايزين نعرف مع بعض الغذاء الصحي المتوازن اللي هيخلي بشرتنا تبقى كويسة وشعرنا كويس ونحافظ على نسبة انتاج الميلانين. هسيب لك لينك الموضوع ده في صندوق الوصف، وهيظهر حالا معاكي في الاي. تاني سبب من الاسباب الامراض المناعية، زي مثلا الثعلبة. مرض الثعلبة ده مرض جلدي بيظهر في الشعر، بتلاقي فيه دوائر صغيرة بتظهر في شعرك، وتبقى الدوائر دي فاضية من الشعر كأن شعرك منقر كده. اول ما تشوفي المنظر ده دايما تتوجهي دايما لدكتور الجلدية، لان هو الوحيد اللي هيقدر يساعدك في المشكلة دي. فوقت ما بيجيلك مشكلة الثعلبة دي بتؤدي الى ان شعرك يتحول الى رمادي. اول ما بتتعالجي وبمرور علاجك للموضوع ده بيبدأ شعرك يتحول للونه الطبيعي تاني، فبتبقى المشكلة مشكلة عرضية. ممكن في بعض الاحيان ان في شواذ ان المشكلة دي ما تحولش شعرك تاني للون الاسود او اللون الطبيعي بتاع شعرك، بس في اغلب الاوقات بيتحول شعرك تاني للونه الطبيعي لو بدأتيها من بدري والمشكلة اتحلت بدري. ثالث سبب من الاسباب هو التوتر والقلق. التوتر والقلق في حياتنا ممكن، انا قلت قبل كده ان هما بيسببوا مشاكل كتيرة جدا في بشرتنا وشعرنا. التوتر والقلق من العوامل اللي تؤدي الى الشيب المبكر او ظهور الشعر الابيض بشكل عام. طيب معنى التوتر والقلق ايه؟ مش ان انت مثلا عندك اكزام ومتوتره او قلقانه، او مثلا عندك ضغط في البيت او في مشكله يبقى في قلق وتوتر يبقى شعرك هيبيض. لا خالص. التوتر والقلق اللي انا بتكلم عنه ده اقل حاجه ان انت تعيشي فتره زمنيه طويله جدا في التوتر والقلق والضغط العصبي، زي مثلا سنه سنتين ثلاثه. في الحاله دي لو عشتي الفتره الزمنيه دي هتلاقي فعلا شعرك ابيض، لو انت حتى 20 سنه 30 سنه اي سن انت فيه.
طيب حل المشكله دي ايه؟ انت لما تحسي ان انت هتتعرضي لضغط او توتر عصبي جامد، انت حاولي ان انت تلعبي رياضه، روحي الجيم. طب انت مش عايزه تروحي الجيم او ما عندكيش وقت او نفسيتك تعبانه جدا للموضوع ده، ممكن انت ترقصي في البيت، ممكن انت تلعبي زومبا. في عوامل كتيره هتقلل من الضغط النفسي عليكي وهتحسن مودك جدا، وبالتالي مش هتلاقي مشاكل كتيره في بشرتك ولا شعرك ظهرت عليكي. رابع حاجة العوامل الوراثية، ان في حد من العيلة عند مامتك او والدك عندهم مشكلة الشيب المبكر دي بتظهر، فبالتالي المشكلة دي صعبة جدا لان هي ملهاش حل. خامس حاجة التدخين. التدخين مش معناه ان الشخص نفسه شعره بس يبيض، لا، ممكن في تدخين سلبي. وعلى فكرة انا كلامي للرجال والسيدات، والمشاكل اللي انا بتكلم فيها دايما دي تخص الرجال والسيدات، بس انا دايما عشان بتعامل مع بنات كتير دايما كلامي بيبقى بصيغة المؤنث. معنى الكلام ده ايه؟ التدخين السلبي ان انت بتتعرضي دايما لحد قاعد جنبك في البيت طول الوقت بيدخن، فبيبدا ان انت مشكله الشيب المبكر دي تظهر لك بدري من سن مثلا 30 35، بيبدا ان الشيب المبكر يظهر بدري. فانت دايما حل المشكله دي ان انت دايما تحاولي تبتعدي عن اي حد بيدخن، ولو انت لا قدر الله بتدخني تحاولي تشيلي العاده دي لان هي عاده سيئه جدا. سادس حاجة الغدة الدرقية. الغدة الدرقية وجود مشاكل فيها بتسبب مشاكل عديدة جدا للبشرة او الشعر، فانت لازم لو حصل عندك اي مشاكل في الغدة الدرقية تعرفي ان هي هتساهم بشكل كبير في مشاكل للشعر زي الجفاف، الهيشان، التساقط، كمان بتؤدي الى الشيب المبكر. فانت لازم تتابعي الموضوع، ولو عندك المشكلة دي لا قدر الله لازم تاخدي الدواء بتاعك في وقته وما تنسهوش ابدا. سابع حاجة روتين العناية بالشعر. روتين العناية بالشعر انا اتكلمت عنه باستفاضة في فيديو معين، هسيب لك لينك الموضوع في صندوق الوصف وهيظهر معاكي حالا في الاي، واتكلمنا مع بعض عن طرق غسل الشعر بطريقة صحيحة، طرق تمشيط الشعر بطريقة صحيحة، تستخدمي منتجات ايه، لان المنتجات الغلط او طرق العناية بالشعر بطرق غلط ده بيأثر على شعرك بالسلب بمرور الوقت. مش شرط يظهر في اول شهر او اول شهرين، لا، هو بيأثر بالسلب طول الوقت. تبدأي تلاحظي ان شعرك بدأ يظهر فيه شعر ابيض. تامن حاجة استخدام المجففات الحرارية بكثرة. مش معنى كلامي ان انا استخدم المجفف الحراري الاسبوع ده يبقى تاني يوم شعري هيبيض، لا خالص، تستخدمي بكثرة. يعني معنى ان انت مثلا مش اقل من 15 مرة في الشهر. بلس استخدام الصبغات بكثرة. انت لازم ان انت وانت بتصبغي شعرك لازم تفتحي عن درجة لون شعرك الطبيعي 3 درجات بس، ما تكتريش عن كده، لان كل ما هتفتحي كل ما هتحتاجي اكسجين تسبب في الشيب المبكر. بلس ان انت وانت بتختاري الصبغات المفروض ان انت تختاري صبغات خاليه من الامونيا، وافضل الانواع اللي خاليه من الامونيا وامنه شويه هي لوريال بروجي. حاولي دايما ان انت تصبغي شعرك مرتين في السنه، او الافضل ان هي تبقى مره واحده بس. هنتكلم دلوقتي حالا عن علاج الشعر الابيض اللي ظاهر. علاج الشعر الابيض للحظه اللي انا بتكلم معاكم فيها دي للاسف الشديد مفيش اي علاج. مهما سمعتي من ناس ان في علاج للشعر الابيض او مثلا شفتي منتجات في الصيدليات، للاسف الشديد مفيش اي علاج للشعر الابيض. هو المفروض ان في حاجات بتقلل انتشاره، لان الشعر الابيض اول ما بيمسك في شعرك خلاص بيبدا ان الشعر الابيض يظهر في شعرك كله. ايه الحاجات اللي احنا ممكن نقلل في انتشاره؟ اول حاجه ان انت تبعدي زي ما قلنا عن الصبغات. طب البديل بتاعها ايه؟ ان انت تستخدمي الحنه. نبدا نستخدم نوع كويس من الحنه، وافضل انواع الحنه الحنه الهنديه او السودانيه، ونبدا نحط عليها مثلا قهوه سخنه تمام او شاي ساخن، ونبدا نعجنها. تبدا تحصلي على عجينه كده، وبعد ما تحطيها وتبقى عجينه بتسيبيها حوالي ساعه، وبعدين بعد الساعه تبداي ان انت تحطيها على شعرك لمده لا تقل عن 3 ساعات. طب انت عايزه لون اصفر، اللون الاصفر ممكن انت تستخدمي الحنه بلس كركم بلس كاري. ممكن كمان تضيفي الحنه مع اللبن مع بذور الحلبه، هيديكي اللون اصفر غامق شويه، والنسب بتبقى نسب متساويه. طيب انا عايزه لون احمر شويه، بتستخدمي الكركديه مع الحنه او البنجر. الوقايه من الشيب المبكر ممكن ان احنا نستخدم لها ماسكس. زي اهم ماسكس لتقليل انتشار الشعر الابيض هو ميه البصل. انت بتجيبي بصلايه وبتفرميها وبتنزلي ميتها، وتبداي تحطي ميتها على شعر نظيف لمده ساعه تقريبا كماكس. تاني ماسك عندي ممكن عصير الليمون مع زيت جوز الهند. انت
تستخدمي بكميات متساويه. يعني انت لو خدتي كوبايه صغيره من عصير الليمون يبقى قدامها كوبايه صغيره من زيت الزيتون، وتبداي تفرديها على شعرك وتحطيها على شعرك لمده لا تقل عن ساعتين. في عندنا شويه اعشاب حلوين جدا لتقليل من انتشار الشعر الابيض في جسمنا. زي عندك الميرامية. الميرامية بنبدا نعملها ازاي؟ بنجيبها من عند العطار ونحطها في ميه ونسيبها تغلي وننقعها في الميه ديت لمده لا تقل عن ساعتين او 3، وبعدين بتبداي تستخدمي الميه بتاعت الميرامية ديت وتغسلي بيها شعرك. وبعد ما بتخلصي تغسلي شعرك بالطريقه المعتاده باستخدام الشامبو والبلسم. عشبة كمان زي بذور الحلبة بتقلل كمان من انتشار الشعر الابيض، وبتستخدميها بنفس الطريقه ان احنا بنغلي بذور الحلبة ونسيب الميه تتنقع فيها شويه وبعدين نبدا نغسل شعرنا بيها. في عندنا كمان بعض الاعشاب الهنديه التحفه جدا اللي بيستخدموها الهنود في علاج الشعر الابيض. وتلاحظوا ان الهنود دايما حتى لو هم ناس كبيره في السن بيبقى الشعر الابيض عندهم قليل قوي. ده ليه؟ لانهم بيستخدموا بعض الاعشاب الطبيعيه القمر جدا الفظيعه اللي بتؤدي الى عدم انتشار الشعر الابيض. من اهم الاعشاب ديت زي عشبه البهرنجراج، عشبه الريفه، عشبه كمان الشيكاكي. لو تقدري ان انت تحصلي على الحاجات دي، مثلا تلاقيتيها في مكان بيبيع حاجات مستورده او بتتباع برضو كبودر عند العطارين الكبار، او ليكي حد في الهند يجيبها لك، هتتعالجي المشكله دي بسهوله. وبتستخدميها بنفس الطريقه المعتاده اللي انا قلت عليها، ان انت بتغلي كل منتج لوحده او بتخلطيهم مع بعض وتحطيهم على النار لحد ما يغلوا، وما تكتريش في الغليان قوي، وبعدين تسيبيها لمده ساعه او ساعتين، وبعدين تبداي تصفيها وتغسلي بيها شعرك او تسيبيها على شعرك لمده لا تقل عن ساعتين. كمان عندنا الكاري. الكاري تحفه جدا في الوقايه من انتشار الشعر الابيض في شعرك. خلاصة الموضوع ده ان انتي ما تيأسيش وحب شعرك زي ما هو، حتى لو كله بقى لونه ابيض حبيه زي ما هو. وفي بنات صغيرين جدا في السن بيروحوا للبيوتي سنترز ان هم يعملوا شعرهم لون ابيض. اتغذي كويس، اعتني بشعرك بالروتين الصحيح السليم، حاولي دايما تعملي تحاليل دايما للغدة الدرقية للفيتامين وتعرفي المشكلة من بدري. ابعدي تماما عن الصبغات وبدليها بالحنه. استخدمي الاعشاب اللي انا اتكلمت عنها، يا اما عن طريق الشرب يا اما ان انت تغسلي بيها شعرك. اللي عنده مشكله الشيب المبكر وجرب حاجه من اللي انا قلت عليها دي، او جرب حاجات كتيره جدا من الصيدليات منتجات وما جابتش اي نتيجه، اكتب لنا في الكومنت علشان ان احنا نقدر نفيد بعض. وما تنسوش سبسكرايب للقناه وفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل الريفيوز الجديده اللي بقدمها لكم. كان معاكم رنا داوود، باي باي.